السلام عليكم اخواني اخواتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ احوالكم طيبه؟ اموركم بخير؟ زيرو معكم عبر عليكم جميعا. انا خوتي اليوم غادي نشارك معكم واحد الوصفه جميله جدا للسعال للكحه. هاد الايام ديال البرد الناس كتعاني من الكحه بزاف بزاف بزاف، ومجربه 100% بزيت الزيتون والسكر بودر، يعني السكر بلاصي، كتجي زوينه هائله. انا عملت اليوم 2 معالق كبار ديال زيت الزيتون، وعملت معلقه كبيره ديال السكر ثقيل، يعني السكر بودر. اللي ما عندوش يطحن السكر ويعملوا معاه 2 معالق كبار ديال زيت الزيتون ويخلطوا مزيان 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 مزيان. وان شاء الله يا ربي معلقه قبل من الفطور، ومعلقه قبل من الغداء، ومعلقه قبل من العشاء، قبل من النعاس من يتنعسوا.